اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، يسر لنا هذا اللقاء، نسأله عز وجل أن يجعله مباركا، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. نحن الآن أحبتي سنشرع ما شاء الله في دراسة مادة أصول الفقه، وهي مادة في ظاهرها صعبة، ولكن إن شاء الله سنبسط الأمور سويا حتى يسهل علينا فهم أصول هذا العلم والمصطلحات المتعلقة به. سنعتمد إن شاء الله تعالى رسالة أو عفوا الورقات، متن الورقات للإمام الجويني، وهو متن صغير ولكن فيه من المعاني الشيء الكثير، وفيه من العلم الشيء الكثير، ولكنه مناسب للمبتدئين. سنشرع إن شاء الله سبحانه وتعالى، وسنعيش معه أيام طيبة. نسأل الله أن يتقبل منا وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. صاحب هذا المتن، متن الورقات، هو الإمام أبو المعالي الجويني، عبد الملك بن عبد الله بن يوسف بن محمد الجويني، نسبة إلى جوين من نواحي نيسابور. ولد سنة 419 هجرية، وتفقه على والده في صباه، ورحل إلى بغداد ثم إلى مكة، وجاور بها 4 سنين، وذهب إلى المدينة فأفتى ودرس، فلقب بإمام الحرمين. يعني هذا سبب هذا اللقب، أنه جاور بمكة، تفقه ودرس بها، وانتقل إلى المدينة ودرس أيضا بها، فلقب بإمام الحرمين. وكان أبو المعالي في بداية أمره على مذهب أهل الكلام في باب الأسماء والصفات من المعتزلة والأشاعرة، وكان قليل المعرفة بالآثار، لكنه رجع عن ذلك إلى مذهب السلف الصالح من الصحابة والتابعين وتابعيهم، كما رجع الإمام أبو الحسن الأشعري إلى مذهب السلف رحمة الله عليهم جميعا. وقد ورد عن أبي المعالي ما يدل على رجوعه إلى منهج الصحابة والتابعين سلف الأمة، حيث صرح بعقيدته في باب الأسماء والصفات، وقال في رسالته النظامية، قال: والذي نرتضيه رأيا وندين به عقدا اتباع سلف الأمة، فالأولى الاتباع، والدليل السمعي القاطع في ذلك أن إجماع الأمة حجة متبعة، وهو مستند معظم الشريعة. مات رحمة الله عليه سنة 478 بنيسابور، وله عدة مؤلفات في أصول الدين والفقه والخلاف وأصول الفقه. هذا هو إمام الحرمين صاحب متن الورقات. إن شاء الله سنرسل إليكم يعني المتن بإذن الله سبحانه وتعالى. وتأخرنا في ذلك من أجل البحث عن أيسر
ما يمكن لكم. فكتب الأصول كثيرة والمتون كثيرة، ولكن بغيت يعني يتخير لكم الشيء الأسهل والأيسر عليكم إن شاء الله تعالى. فإن شاء الله يصلكم قريبا بإذن الله عز وجل. بالنسبة لعلم أصول الفقه، هو علم شريف من علوم الشريعة، وكما قال العلماء: إن مبادئ كل علم 10. وفيكم بارك الله. يا أخوان، العلماء وضعوا لكل علم وضعوا له يعني 10 مبادئ. يعني هذه كأنها سبحان الله تعطي فكرة عامة عن هذا العلم. فنحن إن شاء الله نمر على هذه المبادئ 10 لعلم أصول الفقه، حتى نأخذ فكرة عامة عن هذا العلم. وإن شاء الله عندما ندرس مباحث هذا العلم يتضح أكثر بإذن الله عز وجل. فإن وجدتم شيئا من الغموض فلا تنزعجوا، فإن شاء الله مع الأيام ومع الدروس يتضح الأمر بإذن الله عز وجل. قال العلماء: إن مبادئ كل علم 10، يعني 10 مبادئ: الحد والموضوع ثم الثمرة. الحد يعني تعريف العلم، موضوع العلم، ثم الثمرة يعني ثمرة هذا العلم. قال: ونسبة فضله والواضع، والاسم باستمداد حكم الشارع مسائل، والبعض بالبعض اكتفى، ومن درى الجميع حاز الشرفا. يعني هذه الأبيات الثلاثة جمع فيها نظيمها مبادئ المبادئ 10 لأي علم. فنبدأ نحن في إطلالة سريعة على هذه المبادئ 10 لهذا العلم. قال: إن مبادئ كل علم 10: الحد والموضوع ثم الثمرة. يعني أول مبدأ هو الحد، يعني هو تعريف. فحد علم الأصول هو علم يبحث في أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد. طبعا هذه إجمالية، إن شاء الله يعني نشرح بعد ذلك. احنا نمر مرور صريح حتى نأخذ فكرة عن هذا العلم. فبالنسبة لتعريف هذا العلم أو حد هذا العلم، الحد يعني التعريف. حده يعني حد علم أصول الفقه هو علم يبحث في أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها. ما هي الأدلة؟ ما هي الأدلة التي يستدل بها المجتهد أو الفقيه ويستنبط منها الأحكام؟ يعني ما هي الأشياء التي تصلح دليل الأحكام؟ نأخذ منها الأحكام الشرعية، مثلا القرآن هذا دليل نأخذ منه الأحكام الشرعية. السنة مثلا هذه من الأدلة. الإجماع، القياس، هذه من الأدلة التي نأخذ منها أحكام شرعية. إذن العلم يبحث في أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها. كيف نستفيد؟ الآن قلنا القرآن دليل إجمالي نأخذ منه الأحكام. كيف نستفيد من القرآن وكيف نأخذ منه الأدلة؟ هذا ما يتناوله علم أصول الفقه، نجده مفصلا في علم أصول الفقه. وحال المستفيد، حال المستفيد من هذه الأحكام وكيفية الاستدلال بها، كيف نستدل بهذه الأدلة على الأحكام. يعني إذن هذا يا إخواني الحد، يعني التعريف: علم يبحث في أدلة الفقه الإجمالية وكيفية الاستفادة منها وحال المستفيد. إذا ما فهمت هذا إن شاء الله يأتينا شيئا فشيئا إن شاء الله تفهمون. يعني لما ندرس المباحث يتضح. فمثل ما قلت لكم، إذا مر بكم شيء من الغموض فلا تحزنوا ولا تخافوا.
فالأمر إن شاء الله يتيسر ويفهم مع الأيام. إذن هذا المبدأ الأول الحد، يعني التعريف. الثاني الموضوع، قال إن مبادئ كل علم 10. الحد هذا الأول، والموضوع. طيب ما هو موضوع أصول الفقه؟ موضوعه الأدلة الموصلة إلى معرفة الأحكام الشرعية وأقسامها واختلاف مراتبها وكيفية الاستدلال بها مع معرفة حال المستدل. إذن موضوع هذا العلم هو الأدلة الموصلة إلى معرفة الأحكام الشرعية، يعني القرآن كدليل، السنة عموما كدليل، واختلاف مراتبها أيهما يقدم، القرآن أم السنة، السنة أم الإجماع، القياس أم السنة، القياس أم القرآن، أيهما يقدم. هذا موضوع علم أصول الفقه، سنتعرف عليه إن شاء الله أثناء دراسة هذا العلم، هذا لا تخاف ولا تحزن. ثالثا المبدأ الثالث ثمرته، أي فائدة هذا العلم. ما هي الفائدة من دراسة أصول الفقه؟ ما هي الفائدة من دراسة أصول الفقه؟ طبعا علم أصول الفقه علم يعني مفيد، وفوائده كثيرة، فائده كثيرة. من ذلك يعني اختلفت يعني أقوال العلماء، أو يعني تباينت أقوال العلماء في استنباط الفوائد من هذا العلم. في أشياء يعني اتفقوا عليها، وأشياء أضافها بعضهم. فمن فوائده فهم كتاب الله عز وجل وفهم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن فهم هذين الأصلين إنما يكون بقواعد مضبوطة، يعني فهم الأحكام التي في القرآن والتي في السنة هذه من فوائد أصول الفقه، لأن فهمها مبني على قواعد مضبوطة، وأصول الفقه يضبط هذه القواعد التي نفهم بها الأحكام التي جاء بها الكتاب وجاء بها السنة. يعني الفائدة الأولى. الفائدة الثانية معرفة أن هذه الشريعة لا تتناقض ولا تتعارض، أن هذه الشريعة لا تتناقض ولا تتعارض، فإن المرء قد يجد شيئا من النصوص، يعني يجد آية أو يجد حديث، آيتين أو حديثين، للوهلة الأولى يظن أنهما متناقضان، لكن عندما يدقق النظر انطلاقا من علم أصول الفقه سيزول ذلك الوهم، ويعلم أنه ليس بينهما تناقض. أعطيكم مثال، يعني تجد مثلا حديث يجيز في البخاري في جواز المتعة، تجد حديث ثاني تحرم المتعة. فالإنسان الذي ليس عنده اطلاع يقول كيف هذا الحديث يتعارض مع هذا الحديث؟ فعندما يدرس أصول الفقه يزول ذلك التعارض. لماذا؟ كيف يزول ذلك التعارض في هذا المثال؟ يزول التعارض بمعرفة الناسخ والمنسوخ. فمن مباحث أصول الفقه معرفة الناسخ والمنسوخ. فمثلا جواز المتعة هذا منسوخ، كان في البداية جائزا ثم نسخت وحرمت. فبهذا المبحث من مباحث أصول الفقه زال ذلك الوهم الذي توهمه الذي لا يعلم هذه المسألة.
فهذا يا إخواني مثال، والأمثلة كثيرة على ذلك. إذن معرفة هذا العلم من فوائده معرفة أن هذه الشريعة لا تتناقض ولا تتعارض. الفائدة الثالثة فهم كلام العلماء ومعرفة مرادهم مما يستخدمونه من مصطلحات. نجد العلماء يستعملون مصطلحات علمية شرعية كثيرة، فنمر عليها ولا نعلم ما هو المقصود ولا نعلم ما المقصود بهذه المصطلحات. فعندما ندرس أصول الفقه نعرف مقصود العلماء بهذه المصطلحات. مثلا عندما نجد في كلام الفقيه مثال أن المخدرات حرام قياسا على تحريم الخمر، أن شرب المخدرات حرام قياسا على شرب الخمر. فهنا كلمة قياسا هذا مصطلح علمي شرعي، فكثير من الناس يقرأ هذه الكلمة ولا يعرف معناها، لكن عندما يدرس علم أصول الفقه سيعرف معنى هذا المصطلح، سيعرف معنى هذا المصطلح وغيره من المصطلحات. يجد مثلا في كلام أحد الفقهاء يقول المسألة الفلانية مثلا واجبة بالإجماع أو محرمة بالإجماع. ما معنى كلمة إجماع هنا؟ هذا مصطلح شرعي. نعم بعض الناس ربما يتجرأ ويتفلسف يأتي من عنده، لكن سيخطئ. وبالتالي عندما يدرس علم أصول الفقه سيعرف المعنى الدقيق لهذه الكلمة، معنى إجماع. واضح يا إخوة؟ الفائدة الرابعة معرفة أحكام النوازل الحادثة. معرفة أحكام النوازل. النوازل هي الأشياء التي تنزل ولم تكن موجودة سابقا، لم تكن موجودة سابقا. فكيف نعرف أحكام هذه الحادثة، الأشياء الحادثة النوازل الجديدة، وهي غير موجودة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أو في زمن الإمام مالك، فلم يتكلم في حكمها العلماء القدامى. ماذا نفعل؟ ونحن نقول ونؤمن جازمين أن الإسلام صالح لكل زمان ومكان، صالح لكل زمان ومكان. إذن هذه النوازل ماذا نفعل بها؟ نعرضها على القواعد الأصولية، وعندما نعرضها على القواعد الأصولية سنجد لها حكما. مثال المخدرات لم تكن على زمن النبي صلى الله عليه وسلم ولا زمن الصحابة ولا غيرهم، كان في زمنهم المسكر الخمر. أما المخدرات فهذه مسألة جديدة. طيب كيف نجد حكما لهذه المسألة؟ العلماء المجتهدون بدراستهم لعلم أصول الفقه يستطيعون إيجاد حكم شرعي
للمخدرات. كيف؟ مثلا أخذوا الخمر. لماذا حرمت الخمر؟ قالوا لعلة، يعني لسبب. ما هو هذا السبب وما هي العلة؟ العلة هي الإسكار. حرمت الخمر بسبب أو بعلة الإسكار. نعم، الإسكار يذهب العقل، يعني العلة هي الإسكار وليس يعني ذهاب العقل، لأنه قد يشرب الإنسان قليلا من الخمر ولا يذهب عقله. لكن العلة التي حددها العلماء لتحريم الخمر ما هي؟ قالوا الإسكار. طيب، القياس ما هو؟ القياس هذه منها قاعدة أصولية، مثلا هذه من قواعد الأصول: اشتراك الفرع مع الأصل في العلة. إذا اشترك الأصل مع الفرع، عفوا الفرع مع الأصل في العلة فحكمهما واحد. طيب، إذا ننظر في المخدرات، هل توجد فيها علة الإسكار؟ الجواب نعم. الجواب نعم. إذن حكمها حكم الخمر. الخمر مسكرة، حكمها التحريم. المخدرات تسكر، يعني تفقد العقل، فبالتالي حكمها ماذا؟ التحريم. ورأيتم كيف مسألة جديدة وجدنا لها حكما من خلال ماذا؟ من خلال علم أصول الفقه. هذه من فوائد أصول الفقه. نقف على ذلك في المعاملات وفي المعاملات المالية وفي الأحوال الشخصية وغيرها، يعني من الأشياء الكثيرة. يعني فقط تقريبا يعني فقط العقائد لا تتغير، وأما المعاملات هذه كثيرة التغير وتطلع معاملات كثيرة وأحوال كثيرة عليها، يعني تحتاج من الفقيه من المجتهد أن ينظر فيها وفق علم أصول الفقه حتى يصل فيها إلى حكم. الفائدة السادسة من فوائد علم أصول الفقه أن يعرف طالب أن اجتهادات العلماء ليست مبنية جزافا، وأن الاختلاف بينهم ليس مبنيا على فراغ. هذا في الغالب، يعني في الغالب أن اختلاف العلماء واجتهاداتهم يعني هي مبنية على قواعد، وليست لمجرد الاختلاف أو لمجرد الهوى. نعم، وجد عند بعض المتأخرين شيء من الهوى، يقول لك القول ما قال أصحاب مذهبنا، عليه دليل ولا ما عليه دليل، ليس هنالك إشكال، المهم أنه يتعصب لأصحاب مذهبه سواء كانوا حق أو على باطل. وجرى على هذا جمع يعني ممن ينسب إلى العلم وللأسف. لكن الغالب أن السادة العلماء رحمة الله عليهم الغالب عليهم أنهم إذا اختلفوا إنما اختلفوا بسبب يعني اختلاف في تطبيق القواعد أو في فهم الأدلة. فعلم الفقه، علم أصول الفقه، يبين لنا شيئا من أسباب هذه الاختلافات. فمثلا الفقه، مثلا الأصول عند الجمهور يختلف عن الأصول عند الحنفية. عند الحنفية هناك اختلاف، فبالتالي إذا اختلف الأحناف مع الجمهور في مسألة فاعلم أن الغالب، أقول الغالب، أن مردها إلى الاختلاف في القواعد. فمثلا الأحناف لا يعملون بمفهوم المخالفة، الجمهور المذاهب الثلاثة يعملون
بما يسمى بمفهوم المخالفة. الأحناف لا يعملون بمفهوم المخالفة، فإذا وجدنا عند الجمهور استدلال بمفهوم المخالفة على مسألة معينة فلا نستغرب أن يخالفهم الحنفية. لماذا؟ لأن مفهوم المخالفة غير معمول به عند الحنفية. إذن فدراستنا لعلم أصول الفقه يبين لنا هذه المسائل، أن اجتهادات العلماء ليست مبنية على فراغ، وأن اختلافهم ليس مبني على فراغ، وإنما هو اختلاف في القواعد. وهذا نجده يعني في مادة أصول الفقه. الفائدة الموالية أننا نعرف بواسطة علم أصول الفقه، أو أننا بواسطة هذا العلم نرتقي إلى رتبة الاجتهاد. نرتقي إلى رتبة الاجتهاد. الإنسان يا إخواني الذي يريد يستنبط أحكام شرعية، لا بد أن يكون مجتهدا، والمجتهد لا بد أن يكون عالما بأصول الفقه. لا يمكن أن نجد إنسان مجتهد ثم هو لا يعلم أصول الفقه. فمسألة أصول الفقه هذا يرتقي بالعالم إلى مرتبة الاجتهاد. الفائدة الأخرى، هذه رقم كم؟ هذه 9 أو كذا، شو قاعد يحسب معي؟ الثانية. طيب، 9، الفائدة 9: معرفة الإنسان لمنزلة نفسه. معرفة الإنسان لمنزلة نفسه. لما الإنسان يا إخوة يقرأ علم أصول الفقه ويرى الأدلة وكيفية استنباط الأحكام وكيفية يعني ترتيب الأدلة وكيفية فهم الأدلة الشرعية، كيفية استنباط الأحكام، يعرف قيمة نفسه. هل هو من المجتهدين أم هو من الصغار؟ فعند عليهم يلزم يحترم نفسه، أن يحترم نفسه. نحن نجد الآن يا إخواني بعض الناس لا يعرف شيئا أو لا يعلم شيئا من قواعد الفقه ومن أصول الفقه، لا يعلم شيئا عن علم أصول الفقه. من القواعد الفقهية هذا علم آخر، لكن قواعد أصول الفقه أو علم أصول الفقه لم يدرس هذا العلم لا يعلم شيئا عن هذا العلم، ثم هو يتجرأ ويأتي إلى مسألة من المسائل المعاصرة. المسائل المعاصرة طبعا بالنسبة للمسائل القديمة لا بأس أن ينقل الإنسان كلام العلماء، يقول قال مثلا الإمام مالك كذا كذا في هذه المسألة، نقل كلام العلماء. أما أن يأتي ويجتهد يقول هذه المسألة حرام وهذه المسألة فعلها كذا، وهو لا يعلم شيئا من أصول الفقه، فهذا متجرئ على الله ورسوله. مثل الكلام الآن مناسب للموضوع الآن في مسألة الانتخابات، نجد كثير من الناس يعني على الفيسبوك أو على الجرائد وغيرها هو لا يعلم شيئا عن علم أصول الفقه ولا قواعد الفقه، ثم يأتي ويصدر أحكامه، يقول مثلا انتخابات حرام، ومن انتخب فهو كافر، ومن انتخب فهو مرتد، ومن انتخب فهو مشرك، ويرتب عليه أحكام كثيرة. هذا يا إخواني من تجاوز الإنسان بقدره.
هذا إنسان لم يعرف قدره، ولو درس علم أصول الفقه لعرف أنه من الصغار وأنه ينبغي عليه أن يتريث وأن لا يتعجل في إصدار الأحكام والتوسع في ذلك من غير دليل ولا اعتماد على قواعد الأصول التي أصلها لنا علماؤنا رحمة الله عليه. إذن هذه تقريبا أهم فوائد أو ثمرات علم أصول الفقه. إذن يا إخواني هذا احنا عند المبدأ الثالث، أليس كذلك؟ هل أنتم معي؟ قلنا إن مبادئ كل علم 10: الحد والموضوع ثم الثمرة. الحد اللي هو التعريف عرفنا، والموضوع يعني موضوع أصول الفقه قلنا هي الأدلة الموصلة إلى معرفة الأحكام الشرعية وأقسامها، ثم الثالث هو الثمرة أو الفوائد التي ذكرنا منها 9 أو 8. إذن هذا الثالث. قال ونسبة، المبدأ الرابع، ونسبة فضله والواضع. ونسبة هذا المبدأ الرابع، فضله المبدأ الخامس، والواضع المبدأ السادس. طيب، نسبته إلى غيره، نسبته يعني الرابع، ونسبة يعني نسبة هذا العلم إلى غيره من العلوم الشرعية. نسبته إلى غيره من العلوم الشرعية أو نسبة علم أصول الفقه إلى غيره من العلوم الشرعية هو أنه علم من العلوم الشرعية. نسبته أنه علم من العلوم الشرعية، يعني ليس علم غير شرعي وإنما هو علم من العلوم الشرعية، ومرتبته مهمة في علوم الشريعة. هذه النسبة يعني هو علم من علوم الشرع وليس علما خارجا عن علوم الشريعة. طيب، الخامس، جزاك الله خيرا لك المراقب، وضع أمامكم هذه 10. قال ونسبة وفضله. الآن فضل هذا العلم ما ورد في الحث على التفقه في الدين مما يدل على فضل هذا العلم الآيات والأحاديث التي وردت في الحث على طلب العلم، منها من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وذكرنا لكم في مرات عدة أن الفقه في الدين المقصود به معرفة قواعد الدين وأحكامه، قواعد الدين وأحكامه، ليس محصورا في معرفة الأحكام فقط في مادة الفقه، إنما الفقه بمعناه العام الشامل، الفقه بمعناه العام الشامل. فمن يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، هذا يشمل علم الفقه ويشمل علم أصول الفقه وعلم القواعد الفقهية وعلم التفسير وعلم المصطلح وعلم يعني الحديث وغيرها من العلوم الشرعية. واضعه، حاول إن شاء الله بالنسبة للإخوة يقولوا صلاة المغرب، نحاول إن شاء الله يعني أكمل إن شاء الله سريعا هذه المبادئ 10 ونختم إن شاء الله. طيب، المبدأ السادس واضعه أي واضع هذا العلم. من الذي وضع علم أصول الفقه؟ من يجيب؟ من يعرف الإجابة؟
من يعرف الإجابة؟ من أول من وضع علم أصول الفقه؟ طيب، لا جواب، إذن أجيبكم. الذي وضع علم أصول الفقه هو الإمام محمد بن إدريس الشافعي رحمة الله عليه، وذلك بتأليف كتاب الرسالة. كتاب الرسالة، يعني من وضع هذا العلم، واضع هذا العلم هو الإمام الشافعي بتأليف كتابه المعروف المعلوم المسمى بالرسالة. سابعا، المبدأ السابع ما اسم هذا العلم؟ اسمه علم أصول الفقه. هي سهلة، اسم هذا العلم علم أصول الفقه. ثامنا، المبدأ الثامن استمداده. قال والاسم، يعني اسم هذا العلم، اسم العلم، الاستمداد يعني من أين يستمد هذا العلم. هذا المبدأ الثامن. علم أصول الفقه مستمد من علم اللغة العربية، فلا بد أن يعرف الأصولي مقدارا صالحا من اللغة العربية يتمكن به من معرفة الكتاب والسنة، لأنهما بلسان عربي. أيضا مستمد من الأحكام الشرعية، فلا بد أن يعرف الأصولي قدرا صالحا من الفقه يتمكن من إيضاح المسائل وضرب الأمثلة. طيب، المبدأ التاسع حكمه. ما هو حكم علم أصول الفقه؟ حكمه فرض كفاية. حكمه فرض كفاية، يعني إذا قام به بعض المسلمين سقط الإثم عن الجميع، أما إذا تركه المسلمون جميعا فأثموا جميعا. وأما من أراد الاجتهاد والفتوى فيجب عليه تعلم أصول الفقه، يعني يجب عليه وجوبا عينيا بالنسبة لمن أراد الاجتهاد والحكم والفتوى. طيب، والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى، يعني مسائل هذا العلم. المبدأ العاشر مسائل هذا العلم. مسائل هذا العلم هي مباحثه التي يلتزمها المجتهد ويستفيد منها ويستنبط الأحكام الشرعية على ضوئها، وسنمر عليها واحدة واحدة فتتضح مسائل هذا العلم إن شاء الله تعالى. وهذا علم شريف لشرف موضوعه تعلقه بالعلم بأحكام الله تعالى وأحكام رسوله صلى الله عليه وسلم. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا فيما سمعنا، وأن ييسر لنا ويسهل علينا دراسة هذا العلم، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول قولي هذا وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنتم في فسحة بإمكانكم الآن المغادرة والصلاة، والإخوة الصائمين لا تنسونا من دعواتكم. وأذكركم إخواني بهذه العشر المباركة من ذي الحجة، صيامها واستغلال أيامها ولياليها بالذكر والقرآن والتكبير والتحميد والتهليل وسائر أعمال الخير، فهي أعظم الأعمال أعظم الأيام عند الله عز وجل، والأعمال فيها أزكى وأحب إلى الله منها في غيرها. فأوصيكم ونفسي بالتعرض لنفحات الله في هذه الأيام المباركة،
ونسأله عز وجل أن يجعلنا جميعا ووالدينا من الفائزين في الدارين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.